السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا الدواء كلشي زين. المهم الاخوان، كاين هاد السيت نصاب، نصب مزيان نيت ونصب عليا. المهم كنت قلبت عليه، تلاقيتو باقي مازال كيدفع وكلشي، وزعما ال site راه ماشي شي site اللي نقول لكم اللي قديم بزاف، هو عنده 28 يوم. عدد السحوبات شحال هما زعما، وعدد الايداعات شحال هما، عدد الاشخاص شحال دخلوا شافوا، شحال من واحد منخرط في ال site. المهم هاد ال site الاخوان غندخلو بعدا. المهم ال compte عندنا، المهم كتستثمر 30 دولار، ربحت فيها 180 دولار في مدة نهار، 24 ساعة كيقول كتربح 180 دولار. يا هاجيك كنتسنى هاد withdraw total باش يمكن لي الا كانت هاد 180 دولار تحطات هنا، يعني راه تم السحب، ولكن مكاين والو. راسلت الدعم، مسحو كاع دوك الميساجات اللي كانوا بيني وبينهم. راسلت الدعم، عييت معاهم، هادي يلاه طلقوها لي حيت كانوا بلوكاوني. قال لك لا، قال لك خصك تجيب شي وحدين باش تسجلوا معاك ويفعلوا الحسابات ديالهم عاد يمكن لك تسحب. لهذا الخصوصية في هادشي كامل الخوت هو ما تسجلوش في هذا الموقع بتاتا. انا خوتي ما تسجلوش فيه، ما تضيعوش فلوسكم في هذا الموقع، ما تشكبوش كما تشكبيت انا. قال لك 30 دولار تشد 180 دولار، بالفعل غادي تشدها، ولكن ما فيها تشوف فيها وصافي، كما كتشوف فيها بحال هكا وصافي. لهذا الاخوان كنحضركم من هذا الموقع، والسلام عليكم.